البنت عدت من جهاز التفتيش وفجأة الإنذار ضرب. على طول حطت الشنطة بتاعتها على الأرض. رجال الأمن حاولوا يرفعوها وما اتحركتش، وحتى الكابتن وقع وهو بيحاول. في الآخر طلب منها تفتحها بنفسها، والبنت بكل سهولة شالتها بإيد واحدة. أول ما فتحتها الكل اتصدم إنها مليانة سكاكين. اتضح إن البنت دي الوريثة رقم 99 لعيلة رداوة اللي عليها لعنة من أجيال، وجدها زمان عمل عقد جواز بينها وبين عيلة سية اللي كان ابنهم الكبير طفل نادر الحظ. جدها كان مؤمن إن جوازها منه ممكن يكسر اللعنة، ورتب كل حاجة قبل ما يموت علشان تبقى العروسة المكتوبة. في نفس الوقت المدير التنفيذي كان طيارته الخاصة مستنياه بعد ما وصلوا خبر من الجد، وهو داخل القاعة شاف البنت الأمن موقفينها علشان السكاكين. طلعت مقص ضخم من شنطتها وقالت إنه مش مسن، لكن الأمن رفض. البنت اللي عندها هوس بالسكاكين قررت تعاير المقص اللي سمته الأحمر الصغير، واستعملت وصغرته. راحت للمدير التنفيذي وسألته يقبل يستعيره، ووافق على طول. بعد كده فتحت عينها وقالت له إنه خلال 3 أيام هيقابل لحظة حب كبيرة وهيتربط مصيره، وما كانش متوقع إن هو نفسه الشخص المكتوب لها. وساعتها اتأكد إنه لقى عروسته